شايفين أنقى مدينة في العالم وأهدى مدينة في العالم. شايفين الخصوصية، تحس انك انت لوحدك. ناس هادية، ناس جميلة أهل العريش. شوف الصحوبية دي والشيشة على الشط. شايفين العربيات بتوصل لحد الشط، مفيش كباين، مفيش مباني، مفيش شاليهات حجز عنك انت والشط والنخل والبحر. وشوف حتى الناس قد ايه مؤدبين ومحافظين. ومش كده وبس، دي ارخص مصيف على مستوى العالم. ارخص مصيف. يا سلام، يا سلام على الروعة والجمال يا عريش. العريش مصر، 17/6/2011 في عز موسم الصيف، كأنك لوحدك على الشط.